Bonjour tout le monde, نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في لاشين دو جيني سيفيل. السوجي ديال اليوم غادي يكون على لي ليسانس لي ماستر et le diplôme d'ingénieur en génie civil. Alors كتاخذ الدبلوم ديالك technicien spécialisé en génie civil، كتبغي تكمل قرايتك سواء تبغي دير ليسانس ماستر ou bien دير cycle d'ingénieur. Alors ما كتعرفوش شنو هما لي ليسانس اللي كاينين، شنو هما لي زيكول reconnus par l'état. Alors هادشي اللي غادي نطرقوا ليه اليوم في هاد لا فيديو. غادي نبداو بلي ليسانس. الا كان عندك دبلوم تكنيسيان سبيسياليزي soit en génie civil ou la gros œuvre ou bien conducteur des travaux، هادو هما لي ليسانس اللي تقدر دير. بالنسبه لي ليسانس كاينين دي ليسانس بريفي، يعني كتخلص واحد الفورماسيون بايونت بالفلوس، كتكون كدار في الويكاند. وكاين ليسانس بيبليك. غادي نبداو بلي ليسانس بيبليك اللي كيكونوا غراتوي. بالنسبه لي ليسانس بيبليك راه خارج واحد ليسانس دابا تابع لو اس تي ديال سلا. غادي نخلي لكم ليا في الديسكريبسيون، دخلوا لهاد لو سيت وتسجلوا الا بغيتوا تكملوا لا ليسانس يعني في لو اس تي. alors اخر اجال يعني ديال pour préinscription en ligne هو le vendredi 23 octobre 2020. Alors, alors la sélection sera faite sur la base des informations fournies par les candidats lors de leur préinscription en ligne et l'étude des dossiers. Toutefois, toute information erronée entraînera automatiquement l'annulation de la candidature. ردوا بالكم مزيان فاش تكونوا كتعمروا في دوك في هذا الفورميلير يعني في السيت، يعني المعلومات ديالكم الشخصيه تكون مضبوطه. حاولوا ما تغلطوش سينو غادي تانيلا لكم الدوسي ديالكم. هادشي فيما يخص ليسانس في لو اس تي. الوغ كاين واحد ليسانس واحد اخر سميتو تي ام بي تي بي تكنولوجي اي ماناجمنت دو باتيمون اي دي ترافو بوبليك. هذا كتقراوه في فاكولتي دي سيونس عين الشق ديال كازا. مي هذا تيتقرا في عامين. علاش؟ حيت ديجا خصك تكون قاري عام في لافاك دي سيونس. الوغ تكون مدير لي فيليير ديال سوا سيونس فيزيك او بيان سيونس ماتيماتيك اي ابليكي او بيان سيونس دو لا تير يونيفير. المهم تكون مدير شي فيليير ديال تابعه لا فاكولتي دي سيونس وتكون مفاليدي الاس 1 والاس 2 باش يمكن لك دير هاد ليسانس العام الثاني. هاد ليسانس كاين فحالو في لا فاكولتي دي سيونس ملاليه دو مراكش اف 2 اس ام سميتو تي سي بي تي بي ليسانس تكنولوجي اي كورديناسيون دو باتيمون اي ترافو بيبليك. لي ميم كونديسيون حتى هو كتقراوه في عامين. العام الاول خاصك تكون دير فيليير ديال لي سيونس والعام الثاني تدخل من اس 3 وتتاخذ ليسانس اون تي سي بي تي بي. بالنسبه لا فاكولتي دي سيونس تكنيك اف اس تي حتى هي فيها ليسانس اون جيني سيفيل اي كونستركسيون. بالنسبه للناس اللي عندهم دبلوم تكنيسيان سبيسياليزي تتكون عندهم حدود قليله انهم يتقبلوا في هاد لي ليسانس. تعطيو الاسبقيه والاولويه الناس اللي عندهم دو غودوت في لو اس تي والبي تي اس. للاسف الناس اللي عندهم دبلوم من التكوين المهني ما تيتقبلوش يعني بسهوله مقارنه مع الناس اللي قراو ديجا في البي تي اس او بيان لو اس تي. وحتى هاد ليسانس يعني كدوز ليه بالكونكور. المهم نتوما يعني فاش يخرج هاد ليسانس دفعوا ليه دوزوا الكونكور ديالكم والكمال على الله. وكاين واحد ليسانس سميتو غالمي جيستيون دو لاسينيسمون ليكيد او ميليو اوربان. هذا كيتقرا فاكولتي دي سيونس عين الشق في كازا. الوغ لي كونديسيون داكسي تيقول لك هنا خصك يكون عندك دبلوم مونسيون ويكون عندك ان بون نيفو اون لونغ étrangère لو فرونسي اي لونجلي.
هادشي فيما يخص لي ليسونس بيبليك. وكاينين دوطخ ليسونس بريفي، الناس اللي ما استطاعتش انها دير هاد لي ليسونس وباغيه تكمل دير ليسونس وماستر. كاينين دي ليسونس بريفي يعني كتقراوهم جيست الويكاند، وفي الاخر تاخذوا الليسونس ديالكم. ولكن الوغ ما كيكونش يعني 100% ايتاتيك، كيكون سيمي بيبليك، يمكن لكم تخدموا به جيست في البريفي. بالنسبه لي ليسونس بريفي اللي كاينين في لي فيستي ثلاثه، كاين ليسونس جيني سيفيل اي كونستركسيون. هادو تيتقراو في دون زين اني، دون دو سيمستر اس 1 و اس 2. هاد لي فري ديال هاد الليسونس هادو كتخلصوا 27000 درهم و 500. وكاين ليسونس واحد اخر سميتو ماناجمنت اي كوندويت دي طرافو اون بي تي بي. هذا كتخلصوا فيه 30000 درهم زائد 500 درهم لي فري دانسكريبسيون. وكاين ليسونس واحد اخر سميتو بيرو ديتود اي كونسيبسيون دي ماتيريو. هذا فحال الاول يعني كتخلصوا فيه 27000 درهم و 500. وبالنسبه لي ماستر بريفي في لي فيستي نفس الشيء، كاينين ثلاثه ديال لي ماستر. كاين ماستر بيرو ديتود اي كونسيبسيون دي ماتيريو، كاين ماستر جيني سيفيل اي باتيمون، وكاين واحد الماستر سميتو جيو تكنيك اي روت. الوغ بالنسبه لهاد لي ماستر، الوغ الا قريتوه في عامين كتخلصوا كل عام 30000 درهم زائد 500 درهم فري دانسكريبسيون. الا كانت عندكم تجربه ديال عامين يعني في ميدان الشغل، كتقراو غير عام كيتسمى ماستر سبيسياليزي، وكتخلصوا غير 30000 درهم زائد 500 درهم لي فري دانسكريبسيون. هادشي بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا باركور ليسونس ماستر. بالنسبه للناس اللي بغاو يكملوا وياخذوا ديبلوم دانجينيور، كاينين ثلاثه ديال لي زيكول هادو اللي عارفه انا، معترفه بهم الدوله، يمكن لكم تقراو فيهم وتاخذوا ديبلوم دانجينيور. هاد لي زيكول هادو بريفي يعني الفورماسيون كتكون بايونت. الوغ بالنسبه ليكول الاولى هي لو ام سي ايكول ماروكان دي سيونس دانجينيور. الوغ هادو كديروا كتدخلوا ليهم 3 اني بالنسبه للناس اللي عندهم دي تي اس. الوغ كتقراو 3 سنين من بعد باش تاخذوا ديبلوم دانجينيور. بالنسبه اللي بغى يعرف لي فري ديال هاد الفورماسيون شحال، الوغ فري دانسكريبسيون 3000 درهم كل عام كتخلص هادو فري دانسكريبسيون. بالنسبه للفري دو سكولاريتي كتخلص 13000 درهم و 200 باغ تريمستر، يعني كل 3 شهور كتخلص 13000 درهم و 200 لمده 3 سنين. يعني الدبلوم كيطلع لك بشي 13 مليون هكذاك تقريبا. وكاين اوسي ايكول ماروكان دانجينيوري او ام جي، حتى هذه عندها لا ريكونيسونس ريكوني بار ليتا. كتقرا فيها حتى هي 3 سنين وكتاخذ ديبلوم دانجينيور. بالنسبه لهاد الفورماسيون كتخلص 3500 درهم في الانسكريبسيون و 42000 درهم سيكل دانجينيور. كل عام كتخلص واحد 42000 درهم. وكاينه لي ستيم حتى هي ريكوني بار ليتا. دونك هادو هما لي زيكول اللي تنعرف انايا، يقدروا يكونوا دوطخ ايكول. الا لقيتو كاينين يعني مدارس اخرى معترف بها من طرف الدوله، خليوهم تحت في لي كومونتير باش الناس تقدر تستافد. نفس الشيء بالنسبه لي ليسونس اي لي ماستر. الا عندكم شي معلومات اخرى ولا كاين شي ليسونس يعني بيبليك، خليو لي ليان ديال لي ليسونس باش الناس يقدروا يمشيو يتسجلوا فيهم. الوغ هذا هو الفيديو ديال اليوم، كان على لي ليسونس لي ماستر اي لو سيكل دانجينيور اون جيني سيفيل. نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو. الا كانت شي حاجه ما واضحاش يعني في هذا الشيء اللي ذكرنا، خليو لي التساؤلات ديالكم في لي كومونتير، ونشوفكم في الفيديو الجاي. ا تري بيانتو.